دونك دابا ندوزو للفقره الثانيه اللي هي لو مومون دون فورس كونستانت. المومون تتعرفوا ولكن خصنا ضروري نذكروا به. دونك بيجيتان ديفينيسيون. دونك شنو هو المومون دون فورس؟ بون غادي ناخذ واحد لو كور سوليد ها هو كما كتشوفوا تما. دونك يقدر يدير ان موفمون دو روتاسيون، غنابليكيو عليه كيلكو فورس ونشوفوا واش هذوك لي فورس واش عندهم لا كاباسيتي دو فير بروفوكي هذا لو موفمون دو روتاسيون. دونك الا خديت لو سوليد لاكس دو روتاسيون هو هذا ها هو كاين لداخل. الوغ الا طبقت اون فورس كوم سا، الا كليكيت على هذا لو كور هذا بحال بالشكل هذا، واش غيقدر يدير موفمون دو روتاسيون؟ نو. اذا كاع لي فورس اللي كيمشيو بهذه الطريقه هذه ما يقدروش يخليو هذا لو كور اون روتاسيون. دونك في هذه الحاله كنقولوا ما عندهمش ان مومون سي فولي ان مومون ديناميك. الوغ لي فورس كاع الى لاحظنا مزيان هاد لا فورس لي ابليكيت كيفاش دايره مع لاكس دو روتاسيون. لاكس دو روتاسيون ها هو الى ابليكيت انا اون فورس كوم سا اش كيبان لي؟ كيبان لي بان لاكس دو روتاسيون باراليل مع لا دروات داكسيون ديال لا فورس. دونك في هذه الحاله هاد لا فورس ما عندهاش مومون. نجيو للحاله الثانيه، الا خديت لو كور تيريتو من هنا، دونك ابليكيت عليه واحد لا فورس جريتو لعندي، كنلاحظ عاوتاني بان هاد لا فورس لي ابليكيت ما عندناش لا كاباسيتي دو فير بروفوكي هاد الموفمون دو روتاسيون. دونك حتى لي فورس الى لاحظنا كاع الى كملنا هاد لا فورس اللي خدمت بها دابا، الى مددنا لا دغوات داكسيون ديالها شنو كنلقاو سكوب سي فولي كيقطع لاكس دو روتاسيون. دونك جوج لي فورس ما عندهمش لا كاباسيتي باش يعطيوني ان موفمون دو روتاسيون. شكون هما؟ اللي لا دغوات داكسيون ديالها باراليل يعني تتوازي لاكس دو روتاسيون، والحاجه الثانيه اللي لا فورس اللي لا دغوات داكسيون ديالها سكوب لاكس دو روتاسيون. هاد لي دو فورس ما عندهمش لا كاباسيتي باش يخليو سي فولي لو كور اون موفمون دو روتاسيون. دونك غروسو مودو ليسونسيال شنو هو المومون؟ المومون دون فورس هي لا كاباسيتي ديال هذيك لا فورس دو فير بروفوكي ان موفمون سي فولي دو روتاسيون. دونك تنظن ديفينيسيون واضحه. جوج لي فورس قلنا ما عندهمش لا كاباسيتي باش يخليو لو كوريدور اللي كيكون عندهم قلنا الدغوات داكسيون باراليل و سكو. تري بيان. دوطخ فورس مثلا بحال هذه اللي ابليكيت هنا مثلا، دونك هذه تقدر تخلي لو كور اون موفمون دو روتاسيون. دونك هذه في هذه الحاله هاد لا فورس عندها ان مومون ديالها سي ان مومون ديناميك. دونك الان دونك فهمنا شنو هو لو مومون. ندوزو دابا ليكسبرسيون ديال هاد المومون هذا. يعني مثلا عندي واحد لا فورس بغيت نعرف لو مومون ديال هاد لا فورس. الوغ لو مومون بيان ليكسبرسيون دو مومون بيان سور دون فورس كونستانت. الوغ ناخذ المثال ديالي اللي هو هاد لو كور هذا سي فولي. Donc, à l'axe de rotation, delta, j'applique une force F. Alors, le moment de la force, le moment de F, c'est égal plus ou moins, donc il peut être positif ou bien négatif, là on va voir comment. F, l'intensité de la force F fois D, D c'est la distance, mais il n'y a pas de distance. La distance, c'est la distance entre la droite d'action de la force ou l'axe de rotation. يعني نتوما تعرفوا في الماتيماتيك بان اقرب مسافه ما بين نقطه ومستقيم هي لا بروجيكسيون ديال ديك النقطه على المستقيم. اذا ديك المسافه اللي كنتكلم عليها ماشي هي هذه وماشي هي دوطخ ديستونس. دونك خصني ناخذ هاد لا دغوات داكسيون غادي نمدو وفي الاخر ندير لا بروجيكسيون ديال لاكس دو روتاسيون على لا دغوات داكسيون. هاد المسافه يعني المسقط العمودي هاد المسافه هي اللي كنتكلم عليها ديال لا ديستونس دي. Donc l'unité dialo bien sûr c'est en newton, هذه المتر. donc l'unité dialo c'est newton fois le mètre. bon الان غيبقى عندي الاشكال ديال امتى يكون بلس امتى غيكون موان. donc هنا نمشيو بدوطخ اكزومبل عاوتاني واحد اخر. الا خديت ان كور كوم سا ان كور سوليد، donc هنا F si vous voulez F1، هنا لا فورس F2. باش نقدر نعرف واش بلس ولا موان على حسب لو سونس ديال الروتاسيون. دونك سيبوزو ان هاد لو كور هذا عنده هاد لو سونس دو روتاسيون يعني هو تيدور هنا. دونك باش ناخذ المثال ديالنا نيت حنا، دونك الا كان سيبوزون ان هاد لو كور سوليد او موفمون دو روتاسيون مثلا هو تيدور عندي هنا. الوغ الا ابليكيت اون فورس كوم سا هنا لتحت شنو تندير؟ نورمالمون هو كيدور في الاتجاه ديالي، انا ايضا كنساعد على الدوران ديالو في نفس الاتجاه، وبالتالي في هذه الحاله غيكون لو مومون اي بوزيتيف. الا مثلا هو كان تيدور هنا ولكن انا جابليك اون فورس هنا، دونك انا بحال كنعاكس الموفمون ديالو، وبالتالي هنا لو مومون غادي يكون نيجاتيف.
Alors, نرجعوا للمثال ديالنا اللي في السبوره. دونك بون alors المثال ديالنا هو هذا. دونك حنا قلنا لو سونس دو روتاسيون كاين في الاتجاه. alors الا بغيت لو مومون دو F1 لو مومون دو لا فورس F1. دونك لو مومون ديال F1 في هذه الحاله شنو غادي يكون؟ غنشوف بعدا لا فورس الا جريت لو كور من هنا هو اصلا كيدور في هذا الاتجاه وبالتالي غنكون كنعكس الموفمون ديالو وبالتالي لو مومون هنا غادي يكون نيجاتيف سي موان F1 فوا D1. D1 بيان سور يلا عرفتوها معايا سي اننا غنشدو لا دغوات داكسيون فينالمون شنو غادي نديرو لا بروجيكسيون ديال هاد البوان هادي دونك هادي هي لا ديستونس دي 1 اللي تنتكلموا عليها سي بيان. ندوز دابا لو مومون ديال لا فورس F2 دونك لو مومون دو F2 سي ايغال نشوف بعدا واش بوزيتيف نيجاتيف سي بيان. دونك عندي لو موفمون في هاد لو سونس الا ابليكيت هاد لا فورس هنا عاوتاني غندوز في نفس لو سونس وبالتالي هنا لو مومون سي بوزيتيف دونك غيكون هو بلس بيان سور F2 فوا D2. ما تنساوش معايا الله يخليكم بان D2 شكون هي غادي نمدد لا دغوات داكسيون ديال لا فورس وندير لا بروجيكسيون دونك هذه هي D2. فوالا دونك تنتمنى نكونوا فهمنا لو مومون دين فورس باش من بعد الان غندوزو لا بارتي اللي جايه هي l'étude si vous voulez d'un corps solide en mouvement de rotation.